قناة أحمد يرفع الشاشة لفوق مين اسرع ويشوفوا. باكل بيتزا بربح 2000 دولار. أنا ارفع طبعاً. الشاشة وشوفوا مين فاز بالتحدي. Yes، ارفعوا الشاشة لفوق. بدنا نروح على عند شخص فيكم بتحبوه. Okay okay. صحة. صح يا انس. مريض وبيسان مريضة ومو كمان مرشح. حبايبي اللي ما شاف الفيديو التحدي. Okay مو vlogs، يعني اليوم الفسفوري نار. Mom. مامي مون، hi، how are you؟ حبايبي رح نعمل لكم شغلات كثير حلوة والمس. حبايبي طبعا نحن حاليا مع انس، نحن انا مع انس ومع صقر، hello، مع أحمد. مع كيندي مان بوم، مع احمد النشيط. على فكرة ما كان هون وهلا هالثاني وصل، so يعني حظك حماتك بتحبك. مع لانا، لانا hi hi، انصدمت حرام. I miss you miss you miss you. حلو حلو ما شاء الله. No kiss me بيسان، انا اغار. هو انت يا بيسو. ايوه 7 مليون. عينك بعمل block. بس انت بعمل لك ديو. الله. ايه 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 يلا. أجمل بنت عالتيك توك هو انت يا بيسو. ايوه 7 مليون. عينك بعمل block. بس انت بعمل لك ديو. الله. ايه ايه. المجال. طب يلا الدنيا بيضة وهنعمل بيضة. ايه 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 يلا. المجال. طب يلا الدنيا بيضة وهنعمل بيضة.